في حلقة النهاردة هنشرح مع بعض عن مواصفات طابعة جديدة من إنتاج شركة كانون اليابانية، والطابعة دي فيها كل حاجة أنت عاوزها أو فيها كل حاجة ممكن تتخيلها. هنعرف مع بعض بمواصفاتها ومميزاتها وعيوبها بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد الساب من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض بمواصفات طابعه جديده من انتاج شركه كانون اليابانيه، وهي الطابعه الكانون بيكسيما الجي 6040 او الجي 6040 ميجا تانك. واول فقره هنبدا بيها وهي مواصفات الطابعه الكانون الجي 6040. الطابعه الجي 6040 من عائله بيكسيما اللي هي الطابعات اللي بتشتغل بنظام الحبر السائل. ولو لاحظت ان الطابعه الجي 6040 من عائله جي سيريز اللي هي الطابعات اللي بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. طب ازاي عرفت ان الطابعه الجي 6040 من عائله جي سيريز؟ لان رقم الطابعه او موديل الطابعه بدا بحرف الجي، وهي اختصار لكلمه جي سيريز، عائله الجي. الطابعه الجي 6040 متعدده الاستخدام والوظائف. يعني ايه الكلام ده؟ يعني طابعه 3 في 1. يعني 3 في 1 يعني 3 اجهزه او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. يوجد في الطابعه 6 زجاجات حبر، 3 ملون و3 اسود. وازاز الحبر الملون تكفي الى ما يقارب 7700 ورقه بالالوان، وكل زجاجه حبر اسود تكفي الى ما يقارب 6000 ورقه. ولو ضربنا 3 زجاجات حبر في 6000 هيطلعوا لك 18000 ورقه باللون الاسود. ولازم تبقى عارف ان كل خزان موجود في الطابع يكفي الى اضافه زجاجه حبر واحده فقط، واي زجاجه حبر اضافيه بتتركن كاستبن للطابع. ورقم ازاز الحبر المطابقه للطابع الجي 6040 هي 40. سرعة الطباعة والنسخ باللون الأسود إلى ما يقارب 13 ورقة في الدقيقة، وسرعة الطباعة والنسخ بالألوان إلى ما يقارب 7 أوراق في الدقيقة. يوجد في الطابعة جي 6040 خاصية الطباعة من خلال الراوتر الواي فاي، يعني تقدر تطبع على أكتر من جهاز موبايل وأكتر من جهاز لابتوب وأكتر من جهاز تابلت في وقت واحد من خلال ربط الطبعة بالراوتر الواي فاي. تقدر تستخدم خاصية الاتصال المباشر بدون استخدام الراوتر الواي فاي ولا استخدام الكابل اليو اس بي، وأيضا في نفس الوقت تقدر تستخدم الكابل اليو اس بي الواصل ما بين الطبعه والكمبيوتر او الطبعه واللاب. وكمان الطبعه فيها مدخل الايثرنت او مدخل النتورك، ومدخل الايثرنت تقدر توصل بيه الطبعه بكابل لان متوصل بالطبعه بالراوتر او الطبعه بالسيرفر، وتطبع على اكتر من جهاز كمبيوتر. يوجد في الطابعه جي 6040 مصدرين سحب ورق، واول مصدر سحب معانا وهو التري العلوي يكفي الى ما يقارب 100 ورقه من البلان بيبر او 100 ورقه من المستندات. وتاني مصدر سحب معانا وهو الدرج السفلي، ويكفي الى ما يقارب 250 ورقه من البلان بيبر او 250 ورقه من المستندات. الطابعه الكانون بيكسيما جي 6040 يوجد بها خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك الوش والظهر. يوجد في الطابعه جي 6040 شاشه 2 سطر او شاشه 2 لاين، والشاشه دي هتسهل لك استخدام النسخ او تصوير المستندات، وكمان هتسهل لك استخدام الطبعه واعدادات الطبعه، وكمان عمليه ربط الطبعه بالراوتر الواي فاي. الطابعه الكانون بيكسيما جي 6040 مدعمه لجميع اصدارات الويندوز، وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك، وكمان مدعمه لجميع انظمه السمارت فون زي الاندرويد والايوس. الطابعه الكانون بيكسيما جي 6040 عليها ضمان سنه واحده من تاريخ الشراء. وبكده انتهينا من فقره مواصفات الطابعه الكانون بيكسيما الجي 6040، وجه ميعادنا مع فقره مميزات الطابعه الكانون بيكسيما الجي 6040. واول ميزه معانا ان حجم الطابعه متوسط ووزنها خفيف، وتاني ميزه معانا ان الطابعه بتطبع وبتنسخ بالاسود والالوان، وتالت ميزه معانا ان الطابعه فيها 6 زجاجات حبر، 3 ملون و3 اسود، يكفي الى ما يقارب 18000 ورقه بالاسود او 7700 بالالوان. ورابع ميزه معانا انك تقدر تستخدم الطابعه على جميع انظمه السمارت فون، وكمان فيها مدخل يو اس بي اللي تقدر توصله بالطبعه والكمبيوتر او الطبعه واللابتوب، وكمان فيها مدخل الايثرنت او مدخل النتورك. وخامس ميزه معانا ان الطابعه فيها شاشه 2 سطر او شاشه 2 لاين، والشاشه دي هتسهل لك استخدام الطبعه بكل سهوله. وسادس ميزه معانا ان الطابعه فيها مصدرين سحب ورق يكفي الى ما يقارب 350 ورقه من البلان بيبر او 350 ورقه من المستندات. وسابع ميزه معانا ان الطابعه فيها خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك الوش والظهر. ودلوقتي انتهينا من فقره مميزات الطابعه الكانون بيكسيما الجي 6040، وجه ميعادنا مع عيوب الطابعه الجي 6040. واول عيب معانا ان كابل اليو اس بي الواصل ما بين الطبعه والكمبيوتر او الطبعه واللابتوب غير مرفق مع الطابعه. بس الكابل اليو اس بي ثمنه مش غالي، ده في شركات بيدوه هديه اثناء شرائك للطبعه. وتاني عيب معانا ان الطابعه ما فيهاش جهاز الاي دي
اف، وهو اختصار لثلاث كلمات: اوتوماتيك دوكمنت فيدر او وحده تغذيه المسندات. والجهاز ده بيكون موجود على الطابعه، والجهاز ده هيسهل لك نسخ او تصوير المسندات لاكتر من ورقه في وقت واحد. وتالت عيب معانا ان الطوابعه مدعمه لجميع اللغات ما عدا اللغه العربيه. ودلوقتي انتهينا من فقره عيوب الطوابعه الكانون بيكسيما الجي 6040 ميجا تانك. طب دلوقتي عايز اعرف ايه هي الاخطاء اللي اقدر اتجنبها عشان ما يحصلش مشكله للطبعه. اول حاجه لازم تعرفها ان اكتر خطا بيبوظ او بيخرب الطوابعه وبالاخص رؤوس الطبعه او الهيد برنت، وهي انك تركن الطبعه لفتره بدون ما تستخدمها. والخطا ده موجود في جميع الطابعات السائله. وتاني حاجه، وده يعتبر خطا شائع جدا من المستخدمين، يعني بيبقى سوء استخدام، وهو ان الحبر بيخلص من الطابعه فبيضطر يشتري حبر جديد، فبيلاحظ ان سعر الحبر الاصلي او الحبر الياباني غالي شويه او مكلف عليه، فبيسترخص ويشتري اي حبر غير اصلي اللي هو الحبر المقلد او الحبر التقليد. عاوز اوضح لك انك لو اشتريت او استخدمت في الطبعه حبر غير اصلي فانت كده بتعجل بتلف وخراب راس الطبعه. طب ازاي الكلام ده؟ هوضح لك اكتر. راس الطبعه او الهيد برنت موجود في اسفله حاجه اسمها النازل، والنازلز دي بينزل منها مقدار حبر على الورق، فلما بتستخدم حبر مش اصلي بيبقى جامد او قوي او حامي على النازل. فمع الوقت او المده اللي ممكن ما تتعداش 6 شهور ان الحبر التقليد بيتلف او بيعمل ثقب بسيط جدا في النازل، وبالتالي راس الطبعه تلف. لكن لما بتستخدم الحبر الاصلي ده بيناسب رؤوس الطبعه وبيقدر يحافظ على رؤوس الطبعه لاطول فتره ممكنه من التلف. ولازم تبقى عارف ان رؤوس الطبعه هيجي عليه وقت ويتغير لانه يعتبر من المواد الاستهلاكيه زيه زي الحبر. يعني لو انت استخدمت حبر التقليد فانت بتعجل في خراب وتلف رؤوس الطابعه، لكن لو استخدمت حبر اصلي فانت بتحافظ على رؤوس الطبعه لاطول فتره ممكنه. والكلام ده موجود في جميع الطابعات السائله. يعني ملخص حلقه النهارده: لو انت عاوز طابعه 3 في 1 طباعه وتصوير وسكانر، وعاوز طابعه بتطبع وبتنسخ بالاسود والالوان، وعاوز طابعه بتنسخ وبتطبع اوراق كتير جدا، وكمان عاوزها تطبع من الموبايل واللابتوب باستخدام الراوتر الواي فاي، وعاوز فيها خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك الوش والظهر، فانا ارشح لك الطوابعه الكانون بيكسيما الجي 6040 ميجا تانك. وبكده انتهينا من موضوع حلقه النهارده عن مواصفات ومميزات وعيوب الطوابعه الكانون بيكسيما الجي 6040 ميجا تانك. اتمنى انها نالت اعجاب، اتمنى ان الموضوع يكون نال اعجابكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعه الكانون. كان معاكم احمد السامي، قناه كانون بالعربي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.